إذا بغيتي المكانة والشهرة طعن في الإسلام، ضرب في الإسلام، ضرب في القرآن، ضرب في السنة، ضرب في كلام الله عز وجل، ستفتح لك الأبواب. أعظم معركة يخوضها كل مسلم ومسلمة الآن هو الثبات على دينه حتى يلقى الله تعالى. بعدما تم فضحه فضحا ونشر غسيله على الهواء مباشرة، خرج الدكتور الفايد كيبكي على المتابعين ديالو وكيستعطف الأحاسيس والمشاعر ديال المحبين وكيقول لهم بأنه عاش في أزمة صعبة وخطيرة وعشت أحداث نفسية. الآن أطفالي كذلك يعيشون الحالة النفسية. بدأوا الناس كيتصلوا بولادي مالهم، ولادي مالهم لا علاقة لهم بالموضوع، ولادي لا علاقة لهم بحياتي، ولادي كبروا تزوجوا مالهم. ويكفي فايد، هذا السب والشتم يكفي فايد. والعجيب والعجائب كثيرة أن سعادة الدكتور لم يتوانى في الدفاع عن عدو الله ورسوله صلى الله عليه وسلم أحمد عاصد، وكيقول بأنه تعرض للظلم والقهر من طرف الفئة الضالة اللي كترد عليه، وكيقول بأنه كذلك هو عاش في واحد الأزمة خطيرة مع مراته ووليدته في فترة من الفترات. وإنسان محترم، والسي عاصد اللي ضامن معايا اللي اتصلت به شكرته. لماذا؟ لأنه كذلك تظلم بحالي وكفروه الناس ظلما. سي عاصي ظلموه الناس، كفروه ردوه ملحد ظلما فقط. ايوا شوف انت على من كيدافعوا مع من ولا كيمشي الدكتور ديالنا باش تعرف الحقيقه ديالو. وسبحان الله كما يقال الايام حب لا يلدن كل جديد. ونجيبوا لهذا الدكتور مقطع واحد من مقاطع عاصي. العلاقات الرضائيه كيتم إلقاء القبض على الناس وكتولي فضائح في الوقت اللي هي ممارسات عادية في البلدان الديمقراطية. هذا الشيء الهضرة على الخمور والسكر العلني وغير ذلك، هذا كلام ما بقاش اليوم مستساغ على الإطلاق. حرية العقيدة مازال في المغرب كنشوفوا بنات كيتعتقلوا كيتحكموا بعامين لأنهم تكلموا على نصوص دينية وقالوا أنهم ما متفقينش. وهذا الكلام هو اللي كيقولوا العلمانيون والملاحدة عليهم من الله ما يستحقون. ايوا السي الدكتور اما تكون موافق معاه في هذا الكلام فانت منه واليه، وهذا هو الواقع، وهذا نموذج من بينها باش ما يقولوا الاتباع ديالك ولا اي واحد يقول لك راه كنكذبوا عليه. شيء غريب والله، شيء غريب. ستبقى هذه القناة إن شاء الله حتى تفضح جميع المصائب في مجتمعاتنا، إن كانت على مستوى العقيدة أو على مستوى العلوم. إن شاء الله ستفضح، وأنا وعدتكم بأنها ستفضح، ولن أتراجع إن شاء الله حتى يظهر الحق. عشنا 14 قرن في الظلام، حان الوقت كي نعيش في الصفاء. أنا كنت أعجب ويشتد عجبي من الدكتور الفايد اللي كيدعي أنه متدين وحامل لكتاب الله وكتكون الرفقة ديالو أمثال هؤلاء. عادي جدا أن شي واحد علماني أو ملحد ويكون عصيد، وهذا الشيء من الناس اللي كيعجبوه. هذا اللي كيديروا بعض أصحاب التعليق هو لا علاقة له مع الإسلام أصلا، والخطاب غير موجه إليه أصلا. كيقول لك عصيد أستاذي وكيدافع عليه، هو أستاذك في الضلال وضرب الصرف الصحيح على ظهرك، وأنت وغيركم من الحطب ديالو في طريقه إلى تحقيق الشهرة والمكانة. لأن كنعرفوا في وسائل الإعلام الآن إذا بغيتي المكانة والشهرة طعن في الإسلام، ضرب في الإسلام، ضرب في القرآن، ضرب في السنة، ضرب في كلام الله عز وجل، تفتح لك الأبواب. في هذا الزمان من سابع المستحيلات أن وسيلة إعلامية تجيب شي واحد مثقف أو مفكر وتكون فيه ريحة الدفاع عن الدين إلا النادر وقليل ما هم. لذلك أي واحد بغى يتشهر وتكون ليه مساحة فاش يتكلم في وسائل الإعلام خصو يكون كيهاجم الإسلام والمسلمين، أو على الأقل ما تكون عنده مواقف وغير على دين الله تعالى. لذلك شوفوا أندروتيت مثلا فاش أعلن الإسلام ديالو ناضوا كل شيء قلبوا عليه وتعرض لمضايقته، في الأخير لفقوا ليه واحد التهمة ودخلوه للحبس لأن لسانه طويل وكيدافع على الدين. ومن العجيب أن الدكتور الفايد خرج كيتباكى على المتابعين وكيدعي المظلومية وأن قلبه شيت وهو دريويش غير المشايخ وطلبة العلم اللي فاقوا واحد النهار ما عندهم ما يدار وقالوا أرى نهاجموا على الدكتور الفايد. لكن فقط ما تظلموش الناس وما تاخذوش ظاهر الأمور وما توهموش مشاكل، توهموا مشاكل. واحد السيده كاينه الهيره هي اللي جمعتهم، راه هي اللي سلطتهم عليا وهي اللي ضامنوا عليا. من اول من بدا هذه القصه المهترئه وهذا السيناريو الحزين؟ شكون اللي تحدى علماء المغرب قاطبه من طنجه للقويره؟ شكون اللي تهجم على كل اصول الدين الاسلامي وما ترك شارده ولا ورده الا طعن فيها؟ شكون اللي قال الامه عاشت وما زالت تعيش في الظلام منذ 14 قرنا؟ ولا خلي الكذاب حتى يسوسوله؟ والحمد لله الادله على كلامنا واضحه وجليه. واصل الكلام راه ما بعيد باش تقول خصك ساعات وليالي وايام باش تلقاه. لا زلت اقول ليس لدينا علماء لرجل يطلع، ولا تظنوا ان الدكتور فايد يتكلم عن فراغ او يتكلم عن جهل. وإلا طلع لي شي عالم غادي ندموا
كان تعجبوا لي صراحة ويحز في القلب أن بعض إخواننا وأخواتنا انساقوا مع هذه الفتنة ديال محمد الفيض، والغيات تقلبوا على العلماء والمشايخ، وبعضهم تبنى بعض أفكار هذا الرجل المنحرفة. لذلك ضروري تكون عندنا مجموعة من التوجيهات الأساسية والمهمة جدا لإخواننا في ظل هذه الفتن التي تموج في الأرض هذه الأيام موجا الذي صار فيه الإنسان يصبح مسلما ويمسي كافرا، أو يمسي مسلما ويصبح كافرا، يبيع دينه بمتاع من الدنيا قليل. كاع الدين ديالو الآن غير باللايكات والإعجابات والمشاركات والمشاهدات. المشاهدة ارتفعت بالنسبة لي، هذا هو المهم. المهم أنهم يتابعون هذه المسائل يعني طريقة ذكية لكي لذلك الانسان خصو يكون عنده حصن حاصن، يكون عنده مجموعه من الاصول خصو يتبناها باش تجي راه جات واحد الفكره ما تديك، ما تكونش انت حاطب ديال هذه الفتنه هذه، ما تكونش انت حاطب ديال هاد اصحاب الافكار الضاله والمناهج المنحرفه الذين يكيدون للاسلام والمسلمين كيدا بالليل وبالنهار 24 ساعه 24 ساعه. مئات الالاف ديال القنوات، مئات الالاف ديال وسائل الاعلام الان تعمل جاهده على ان ترد المسلمين عن دينهم، وكيستغلوا بحال هاد الشخصيات المشهوره بحال محمد الفيض، وخصوصا ان الفيض اخطر من عاصر واخطر من ايلال واخطر من رفيقي واخطر من غيره. علاش؟ لان الفيض هذا انسان متدين، انسان ملتزم. بزاف ديال الناس المتدين خصوصا النساء، ومن هنا جات هذه الفكره ديالو، بدا كيبث الافكار والشبهات ديالو، ولا علاقه له مع العلم الشرعي اصلا، ما علاقه التخصص ديالو بعيد كل البعد على العلم الشرعي. ورغم ذلك جات هذه الفتنه ودات الناس. اذا الانسان خصو يوضع مجموعه من الاصول باش يواجه هذه الفتن. اول اصل، ودنيك ما تعطيها لاي واحد، ما تعطيش لودنيك لاي واحد. عندك تضيع دينك بسبب انك تسمع الشبهه، راه الشبهه خطافه. انت كتبان لك بانها سهله، لا، راه ممكن واحد الشبهه تدي الدين ديالك كامله. شبهه قاتله تخرج من الاسلام. شحال من شباب الان عنده واحد الشبهه تافهه، هو تصنت لها لنا ما عنده لا علم شرعي، ما عنده لا عقيده صحيحه، ما طلب علم، ما تلقى تعليم شرعي، ما الاسره مضيعه، الاعلام راكم عارفين كي داير، وكتكون واحد الشبهه بسيطه، ولكن واحد ما عنده العلم، ما عندوش واحد الحصانه كتمن عندك الشبهه، طاح فيها وطاح في هذيك الزله وخرج من الاسلام. قال لك ولا ملحد، ولكن ملحد على اش؟ ملحد بواحد الشبهه هشه، يعني ما ملحد ما والو، يعني الانسان خرج بوالو، يعني خرج من الدين بلا شبهه اصلا. لو تقول مثلا عندك كان مفكر ولا افكار مثلا كيجيبها ممكن، ولكن الانسان ما عنده حتى فكره، خرج من الدين هكاك سباه لا فقط، ولا الدين عنده. ولكن انتبه، اغلى حاجه كتملكها في هذه الحياه هي الاسلام، هي الدين ديالك. اياك ثم اياك تضيعه، ما تعطيش لودنيك لاي واحد. سنة العلماء الثقات، سنة الدعاة والمشايخ الربانيين اللي كيدلوك على الله تعالى وعلى رسوله صلى الله عليه وسلم، اللي كيدلوك على الكتاب والسنه. اشنا هو الاسلام اصلا؟ الاسلام هو قال الله قال رسوله صلى الله عليه وسلم. الاسلام واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله، هذه كلمه التوحيد. اذا هذا هو الاسلام. اذا انت تتبع هذوك العلماء اللي كيدلوك على الله تعالى وعلى رسوله صلى الله عليه وسلم، اللي كيقول لك لا ما كاينش السنه اصلا، ما كاينش قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. والله عز وجل يقول فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. والله تعالى يقول وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. النبي عليه الصلاة والسلام يقول عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. إذا هذو هما العلماء اللي كيدلوك على الله تعالى وعلى رسوله صلى الله عليه وسلم. انت ودنك اياك ثم اياك، ما عندك علم، ما عندك معرفة بالقرآن ولا بالسنة النبوية ولا بأقوال العلماء وقال الفقهاء، إياك تعطي ودنك لشي واحد. ثم المسألة الثانية عليك بالدعاء. الله تعالى يقول ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. النبي عليه الصلاة والسلام كان يكثر من قوله اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. الإنسان ضعيف، لا حول ولا قوة إلا بالله. أعظم معركة يخوضها كل مسلم ومسلمة الآن هو الثبات على دينه حتى يلقى الله تعالى. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.